ده اماني وحنين. فعلا سربرايز والله. ايه ده وادهم. طب بصوا شفافه شفافه. خلاص هبقكم في كتورته كده مش عارف ناكلها بعد كده يعني. يا مصطفى يا مصطفى يا مصطفى يا مصطفى. انت رايح فين؟ ما ايه رايح فين؟ انت رايح فين؟ انا مش فاهمه يعني رايح فين. نقعد على الكرسي وبعدين نقول هابي بيرثدي تو يو. ما فيش ادهم واماني. يا بنتي هتوقعي. انتوا بتاع ادهم احلى من بتاعتي نطاطا. ايه ده بقى؟ ايه ده دي بتاعتك لوحدك بقى. احنا ننهي الموضوع باسمنا. هابي بيرثدي تو يو. مين هيغني؟ سمعنا ادهم عنده قلب وانا مش عندي قلب. اهو يا بنتي في قلب اهو. بصي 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 تعالي تعالي اهو في قلب. قلب صغير في قلب. لا وقلبه من ناحيه يا بنتي اهو في قلب عند حنين لاف اماني وفي قلب ابيض تاني اهو. وبعدين ومفيش حاجه اسمها اشمعنى بعد كده. حلوه. ادهم بليز ادهم. يا علي زغنن يا علي زغنن.